السلام عليكم، مرحبا بكم. صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي رانا في BM، غنجيبو لكم غير الوحش الخوه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي اليوم جينا ال BM، هيا ورانا حابين نصوروا لكم شوية فيديوهات شابين، سيارات اقل من 3 سنوات اللي يدخلوا الجزائر. الله يبارك ما شاء الله. بصح شنو خاوتي السعر راك تعرف بلا ما نحكي لك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم رانا في مدينة فرايبورغ، وهنا قلنا ال matériel يطايش، كان يعطونا كاس زوج ولا نديرو بهم طومبوله. خاوتي ندي انا وحده وندير لكم طومبوله على وحده. الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه. خاوتي دوكا نبداو ندير لكم فيديوهات زينين. ضرب الله دعم خوك ولا تنسى الصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله ربي يعطيك وحده كيما هذه يلي تصلي على النبي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. القوة تتكلم يا محاين، والبواقات تتكلم بالله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. والضوء والحقرة حبيبي. يا حبيبي، من الطوموبيل ال gris للطوموبيل البيضاء خويا. الله يبارك ما شاء الله. M2 والبواقات والحقرة. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال يا ربي. هاي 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 الحلال واعر يا جدك، الحلال الحلال واعر. الله يبارك. والسعر السعر السعر من الاخر، من الاخر كانت 79,000 ولات 66,000، معناتها كانت تقريب 1,700,000 ولات تدير واحد 1,300,000. التخفيض ما كان لا نقول لكم العام وكاع parce que جديدة راهي في النيلو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك، صلوا عليه. عدنا العداء هذا. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. جينا لهذه الخريده الزينة هذه BM quatrième génération يا محينك. الله يبارك ما شاء الله. وال moustache كي لي على ال moustache راكم تعرفوا تعمل بلا ما نقولوا اسمو، parce que interdit تقول اسمو. قال لك كان بكري قتال. الله يبارك ما شاء الله. لا لا زينة BM وماشي زينة، مالا شنو اللي زينة اذا ماشي ال BM. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم الشبوب والهبوب والحلال واعر خاوتي. ضربوا لنا ال like، دعم خوك، صلي على رسول الله. تحب تخلصها بالشهر 629 اورو للشهر، وتعطيهم عرام تاع دراهم، تعطيهم واحد 56,000، تعطيهم واحد 33,000، ولا تشريها direct 57,000 اورو، معناتها تقريبا راهي 57,000 خاوتي، تجي واحد 1,200,000 و200 300. كاين بزاف اللي يقول لك دوكا ما ديرناش هادو غاليين وكاع. كاين ناس ثاني خاوتي راهم حابين يهبطوا حبات كيما هادو، ربي رزقهم، ربي هو الرزاق. على كل حال هذه وهذه c'est كيف كيف، معناتها ربي يحميكم ويحفظكم. خاوتي اكو تتفرجوا ماكوش تضربوا لنا like، اضرب like دعم خوك يا صاحبي، ما تكونش حاسد يا صاحبي، واشتركوا معنا، صلوا عليه.